عسلامة، مرحبا بكم في Tech Tunisie. باش نحكيو على un navigateur على Android اللي اسمه Flinks. Navigateur ذا يتميز بحكاية تحفونة ياسر، فكرة originale ياسر، باش نوريها لكم توا. باش ندخل l'application Facebook، باش ندخل هذا في هذا، نوريكم علاش. هذه l'application Facebook، نعرفش كان ترى ولا هكا تترى. نحب ندخل مثلا un lien من غير ما نخرج من Facebook، juste نحل ال lien هذاك اما ما نخرجش من l'application Facebook. باش نحل ال lien نتاعنا، اخترت Flinks. نشوفو فما هنا الفوق ال page نتاعنا، ال site اللي دخلنا له اللي هو ال site نتاعنا قاعد يتشارجا. كي نحلو هكا ça y est، hop، تحلو تشارجينا. Bon، نجم نحل برشا حوت فرد وقت. باش نلقى نشوف اي article اخر توا مثلا كيف كيف. Bon، انا باش نولي نعود نحطو always هاكا. Bon، juste هاو just once. كيف كيف قاعد يتشارجا، يتشارجا، يتحل، نجم تنافيغي، كل شيء لاباس، خفيف. Bon، شنو اخر نجم نحكي لكم عليه؟ Bon، فما mode هنا كي تنزل عليه ال site يبدل ال font تيلاني نتاع ال navigateur، يبدل ال font تيلاني نتاع ال site باش نجم تسهل القرايه. Bon، هيكا هنا ابيض وكحل باش تبدا واضحه خير. Bon، انتي وال format نتاع ال site وكل. Bon، هنا تنجم تعمل copier ال lien نتاع ال site اللي دخلتلو. نجمو تسكر كل شيء، تحب تسكر onglet واحد ولا تسكرهم كل، نلقاهم كيف كيف ال paramètres. والواحدة الاخرانية، l'option الاخرانية، باش تعمل partager لل site. Bon، كيف كيف نحب نخرج ولا ندخل ننزل عليه. كي نحب نسكر un onglet اش نعمل؟ فما فازة pratique كيف كيف تذكرني بال l'application Facebook، تقعد ننزل عليها تك وتسكر به. هنا وريتكم بالفيسبوك، كيف كيف تخطف الفازة مع اي application اخرى، المهم يبدا فما lien. باش ندخل كيف كيف لتويتر او باش نعاود نحل lien ك just once. كيف كيف هكا راهو تشارج من فوق، هوب، وهاي تحلت. كي تحب تسكر كهبطها اللوطة، كتراهو ك l'X من اللوطة هبط هكا. كان عجبتكم vidéo، abonnez لل chaîne YouTube، تابعونا على الفيسبوك، جوجل بلس، تويتر. ما تنساوش ال site نتاعنا www.techtunisie.blogspot.com. بسلام.